السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديال سعد فور يو. اليوم فيديو غادي تكون جديده بيان سور. الكل كيعرف بانه الحدث الابرز في هذا الاسبوع هو انتشار ديال فيروس كورونا المستجد. دونك اليوم انا غادي نخرج مضطر من الدار، ها اللي خرجني باسكو طرات ليا بسيطه هاد الحركه اللي بدون شك عرفتو ك الاغلبيه ديال الناس خلال هاد الايام والمغاربه على وجه الخصوص شي حركه اللي ما كانوش كيديروا، يعني قليل ديال الناس اللي كانوا كيستعملوا هاد لي زونتيسيبتيك، هاد لي زونتي بكتيريان. دونك انا صافي 3 جور دابا وانا كنقلب عليه ما لقيتوش، ودابا بقاو لي اواخر القطرات اللي بقاو لي، يعني دابا كندهن بهم سميتو كندهن بهم يدي. غادي نحاول نمشيو للمرجان ونشوفوا واش هاد المره واش غادي نلقاو، باسكو البارح قالوا لي راه مع 9 غادي يجي. انا غادي نشوف. نوصوم اليوم لو ماردي شحال ما في الشهر، اليوم 17 مارس. يلا ونشوفوا بلوكازيون بالمناسبه نشوفوا التعامل ديال السكان ديال المدينه الجديده اللي انا كنسكن فيها، نشوفوا التعامل ديالهم مع الاجراءات والخطوات اللي اتخذتها الدوله للحد من انتشار هذا الفيروس المستجد. يلا نمشيو. نضع تو ديسباري، مستحيل تلقاه. يلا كاين هادشي، هاد لي برودوي ديال المرجان مي لونتيسيبتيك والو. صافي 3 جور دابا حنا على هاد الحاله هادي. فوالا خرجنا من مرجان، مالوغوزمون ما كاين والو، و اليوم بالتالي على التوالي ما كاين شيء. الحركه اليوم بارابور للبارح بدا كيبان الفرق من خلال الاجراءات اللي اتخذتهم الدوله. كاين فرق، يعني الحركه اليوم قصات في مرجان بارابور للبارح. البارح كان الزحام، كان فريمون واحد الزحام اللي هو كبير. دابا بقى لينا نمشيو لي فارماسي نقلبوا على هاد لونتيسيبتيك، نقلبوا على الكنز المفقود. غير عطيت خدافو في الجريده الرسميه راه صدر قرار يعني كيحدد وكيقنن الاثمنه ديال لي زونتيسيبتيك. دونك راه ممكن تلقاوهم في لي فارماسي ولا في لي باور فارماسي بثمن اللي هو مناسب للجميع. اذا الناس اللي مشاو لقاو كو لو بري لي اكزاجيري راه من حقهم يريكلاميو في الارقام اللي ديستيني لا ريكلاماسيون على غلاء الاسعار. دونك بنادم جوسكا ماتنو كنقول لكم ما تخلوش. غادي نشوفوا الجديده كيفاش دايره ومن بعد لنا عوده. المهم راه مرجان نقص داك الزحام اللي سمعناه في لي ويكاند، وكنحيو من هذا المنبر كنحيو المجهودات ديال الدوله في التوعيه ديال الناس والجمعيات يعني اللي كتهتم بالشأن المحلي والمجتمع المدني، حتى هما مشكورين على النداءات المتواصله اللي كيبثوهم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. يلا نشوف. الوغ كما شاهدنا جميع كاينه تعبئه، كاينه شي حاجه، يعني كاين واحد التحسن في السلوك ديال المواطنين، واحد التحسن اللي اترافير هذه الجوله لمستو بنسبه 80%. مالوغوزمون كاينين بحال هاد الصور كما كتشوفوا مورايا، هادو شي دراري صغار
اللي جاو كيلعبوا كره، يعني ضاربين بعرض الحائط. كاع كلشي هاد التوجيهات وهاد لي ميزون كارد اللي كتقيل دابا كنسمعوهم في الراديو كنسمعوهم في الريزو سوسيو، نورمالمون هادشي ما خصوش يكون، وهذه مسؤوليه ديال الاباء والاولياء ديالهم. ما عليناش. شفنا بانه في لي كارتيي الاحياء الشعبيه مازال حتى هو مازال يا دو ترافاي افير، مي جينيرالمون سي نورمال باسكو في الاحياء الشعبيه راكم عارفين كتكون جينيرالمون نسبه الوعي ونسبه الالتزام والاميه متفشيه وزيد دونك سي ديفيسيل باش تقنع تو الموند. مي في الاحياء الشعبيه في دوك الازقه اللي هما ضيقه في الحواريتو كاين مازال يا دو ترافاي. مي نتمناو ان شاء الله كو حتى حاجه ما توقع ديسي لا. الاعراض ديال المرض راهم جو سوي سيغ كو الاغلبيه حفظوهم عن ظهر قلب، الكحبه الناشفه، ارتفاع درجه الحراره. ومهم يعني il faut éviter في الدرجه الاولى اللمس، faut éviter تسلام اللمس، faut éviter البصق، حين حتى هو دوك لي غلوفيول اللي كيبقاو في الشارع وكيبقاو في الحيوط وكيبقاو في الارض، حتى هما راه كيتسرب عن طريقهم المرض. والناس اللي متوفره لهم الكمامات واللي متوفرين لهم الليغات حتى هما من الاحسن يستعملوهم اون سي جامي. تجنب اللمس ديال الحديد، لي غارد كول، البيبان، الحيوط، تجنبهم ما امكن. وان شاء الله الجميع غادي نحاولوا نتجنبوا هاد المحنه، ونبعدوا على الاشاعات، سيرتو نبعدوا على الاشاعات. غادي دابا حنايا في الجديده الجنوبيه غادي نطلعوا شي شويه للشمال ونشوفوا عاوتاني الاوضاع كيفاش دايره. يلا توتالوغ. Alors enfin لقينا لونتيسيبتيك. فوالا المستقبل لونتيسيبتيك. الوغ بغيتي ندخل لافواتور. واخيرا تمت المهمه بنجاح. دونك مشيت خديت هاد السبراي ديال الكول هكا باش نعقم المهم لي زوندغوا اللي تكون فيهم بحال دابا هنا لافواتور وهادو ايتو. الا ركب معاك شي واحد هذا اونتي باكتيريان نسيترو 500 مليلتر. ما ممارسات اللي ما عمرنا ما درناهم. لي غون خا تباعو ب لي زينيتي، ولكن المهم 2 دراهم الوحده. هذا 65 درهم وهذا 25 درهم، وهذا الصغيور 20 درهم. المهم الوقايه خير من العلاج. إذن كما شاهدتوا الأجواء في مدينة الجديدة لا شيء يدعو إلى القلق. سي فغي كو
كاين اجراءات اللي هي احترازيه اللي بيان سور دعات لهم الدوله باش الناس يلتزموا بالمنازل ديالهم وما يديبلاصاو الا في الحالات القصوى. بحال لوكا ديالي انا ما كنتش اليوم غادي نخرج لو ما كنتش كنقلب على لونتيسيبتيك صراحه، ولكن جات لوكازيون باش نيت نكتشفوا اشنو واقع واش داكشي اللي كيتبارطاجا في الواتساب واللي ما كيساهم غير في نشر الخوف والهلع في صفوف المواطنين وكيبقاو كيعطيو صور مغلوطه بلوتو للواقع. الوغ الواقع اشنو كيقول؟ الواقع كيقول كو البلاد حدات يعني عبر اتخاذ بزاف ديال الاجراءات احترازيه ووقائيه حدات بغات تحد من الانتشار ديال الفيروس اللي اصلا من الاساس جانا من على برا. داكوغ دونك هادو مسائل اللي هي عاديه، يعني كون انا كنت انا في بلاصه الدوله واخا ما عندي حتى شي تخصص في هذا الشيء، ولكن اول حاجه اللي كنت غادي ندير غادي نسد الشرجم. دونك غادي نحاول بانه نحد من انتشار الخطر. هاد كنغتنم هاد لوكازيون باش نعاود لكم واحد لانيكدوت، واحد مفارقه عجيبه. سي كو بون صيفطي زعما كنديبلاصا بزاف، كنسافر بزاف، كنمشي بزاف سبته ليليا. مؤخرا كنت في ديال اسبانيا. الوغ الناس اللي هما خدامين معايا جزاهم الله خيرا وبعض الاصدقاء حاولوا بانه يديروا البوز وينشروا شي اخبار اللي هي مغلوطه على اساس انني راه تصابيت يعني بالفيروس ديال كورونا وهزاتني. كاينين الناس اللي حلفوا وقالوا لك راه شافوا لومبيلونس هزاتني من مقر العمل، يعني من امام المكتب ديالي هزاتني لومبيلونس وداوني وحطوني في لا كارونتين. دونك تنقول لهم بهاد لوكازيون من هاد المنبر كنقول لهم الله ياخذ فيكم الحق، وراه الا كانت البشريه زعما كان كتب ليها انها تطفى، راه ماشي الفيروس اللي غادي يطفيها، ولكن راه حنا بعضياتنا وانتوما هما اللي غادي تطفيوها ماشي الفيروس. اذا كما شاهدتوا الحمد لله انا كنستمتع بصحه جيده، لا انا ولا كاع الناس اللي كاينين هنا في مدينه الجديده. وهادوك تنقول هادوك خفافيش الظلام والناس اللي موالفين كيصطادوا في المياه العكره، راه الله اللي غادي يخلصكم، الله اللي غادي يخلصكم. لا داعي للقلق خوتي، لا داعي للقلق. الحمد لله جوسكا ماتون الامور راها تحت السيطره، وإلا وقعت شي حاجه راه لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. هاد ليدي يفو لا غاردي اون تيت، لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. التزموا بالاجراءات اللي جاوا في لي كونسين ديال لي زوتوريتي، وان شاء الله بقدره السميع العليم وبتعاوننا الجميع وبتضافر ديال المجهودات راه ان شاء الله راه غادي نساهموا في الحد من انتشار هاد الفيروس المستجد. كما راه البشريه عبر التاريخ راه دازت من بزاف ديال الكوارث، والحمد لله بمشيئه الله يعني بشويه ديال الوعي وبشويه ديال الصبر راه الحمد لله البشريه استطاعت باش تجاوز هذوك المحطات الصعبه. اذا مع تحيات سعد فوريو، الى عجبكم ولا تفاعلتوا مع الفيديو ما تنساوش الواجب نتاعكم تجاه الصديق ديالكم، سبسكرايب والشير وجير. سلامه. قبل ما نطفيو الضوء، شكر خاص جدا لجميع الناس اللي خدامين في الميدان ديال الصحه بدون استثناء، اطباء، ممرضين، دي اسيستون سوسيو، جميعهم كنتوجه لهم بالشكر الجزيل، والله يعاونكم في المهمه ديالكم، ومهم بالمساعده ديالكم ان شاء الله راه غادي نتجاوزوا هذه المحنه ان شاء الله. الوغ شكر خاص لكم.